أول شي نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلوات والسلام. طبعا الوصفة مالتنا اليوم هي الباكة العراقية على طريقة أمهاتنا الله يحفظهم. طبعا ماكو بيت عراقي ما يحب هاي الأكلة. أنا طبختها اليوم بجدر الضغط. هنا عندي راس باكة كامل نظفته وغاسلته كلش زين. أنا عندي ورقة هيل قرنفل ثوم بصل لون بصرة وفلفل. هاي البهارات الصحيحة. بسم الله واخليه على النار. هسه بعد ما استوت الباكة نخلي كركم، كاري، كزبرة، فلفل اسود، كمون، بصل، ثوم وفص فلفلاية حارة. ابدي احمسهم لحد ما تطلع ريحة البهارات عندي واضيف الباكة. طبعا انا هنا نظفت الباكة من جدر الضغط. طبعا الباكة مالتي ذايبة ومستوية مجرد انه ما ملحتها، وراح اتركها مدة 10 دقايق تاخذ المونة مال البهارات والملح وبعدين اقدمها. وهنا أنا وقت الصاب أنا قدمت وياها ثريت. وطبعا ما ننسى البصل والفجل والفلفل، احنا العراقيين نحب هاي السوالف.